اللهم اجعل بيتي بيت رحمة وبركة وتقوى وإيمان، وانزع منه يا رب وساوس الشيطان، وبارك اللهم في أرزاقنا، وأبعد عنا يا رب عيون الحاسدين وقلوب الحاقدين، وبارك لي في أهل بيتي، واجعلنا في خيرك منعمين. اللهم اجعل بيتي بيت رحمة وبركة وتقوى وإيمان، وانزع منه يا رب وساوس الشيطان. سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة وبأحسن حال ان شاء الله. حبيباتي الغالية، طليت عليكم اليوم فيديو جديد. يا درا شكون توحشتني؟ توحشتوني ولا لا؟ غبت عليكم شوية هذه السمانة، ما كنتش نشطة في القناة وما فتحتش معكم les lives ومنا. المهم جيتكم اليوم فيديو جديد. اليوم حبوباتي حبيت نشارك معاكم اول روتين ليا في داري جديدة، ان شاء الله ينال اعجابكم حبوباتي. جميع وحده راهي حابة ترحل ولا رحلت ودخلت في سكنان جديدة، ولا نقول لك كثري الدعاء، وكي تدخلي دار جديدة شعلي قرآن فيها سورة البقرة. ما تنسوش يا البنات، القرآن يحفظنا من كلش، يحفظنا من العين، من الحسد، من كل حاجة. ربي سبحانه هو الحافظ، وكلام الله أكيد هو اللي يحفظنا. الأذكار ثاني، أذكار الصباح والمساء، ثاني كرروا هذا الدعاء: ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. كرروها، ما يمكن تكوني تقضي في شغلك، راكي تقضي في شغلك وكرريها ما بينك وما بين نفسك: ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. حبيباتي الغاليات، كما شفتوا في الروتين تاعنا تاع نهار اليوم، بديت لكم بالحوايج، بديت نستف الحوايج ونطوي في الحوايج في خزانتي. بديت ب la chambre تاعي، هي اول حاجة بديت نخملها bien sûr. وقبل كلش غير رحلنا في النهار اللي رحلنا فيه، يعطيهم الصحة جاو عاونونا la famille، عاونونا la famille تاع راجلي، جاو عاونونا وركبوا مع راجلي الخزانة وركبوا البونك، يعني الفراش تاعنا. بدينا ب la chambre تاعنا bien sûr، في طبيعة الحال ما كاش وين نرقدوا من ناركم تعرفوا البنات. وهنا حبوباتي انايا بديت نخمل في الفراش، هذاك الفراش اللي حطيته الفوق، هذاك دايما نستعمله، يعني خليته على اليد. والحوايج راني نطوي فيهم البنات، ما تضحكوش عليا مانيش professionnelle في الطويان ومنا، يعني طويت هكا غير هكا زعما باش يبانوا مرتبين وخلاص. مانيش يعني من النوع اللي نطوي بزاف الحوايج، ولا نعرف كاين اللي الله يبارك يطوي الحوايج بالمسطره هكا، الالوان وحدهم يستفوهم ما شاء الله. خصني وحده معايا في الدار تطوي لي خزانتي. هيا شكون الشاطره فيكم جيت تعاوني وتطوي لي الخزانة تاعي وفراشي وحوايجي؟ حبيباتي شكرا بزاف على البنات يا عمري، والله الا فرحتوني، وكل اللي جيتو عاونتوني. البنات اللي كتبوا لي في التعاليق لو كان جيتي قدامنا لو كان رانا عاوناك وجينا فرشنا معاك وجينا عاوناك في الرحلة، نقول لكم ربي يحفظكم وان شاء الله ربي يعطيكم ما تتمناو يا الشابات دياولي والشاطرات دياولي. والله نحبكم، راكم خيات وعزاز علينا. صح عرفنا غير اليوتيوب، بصح والله غير نعزكم معزة خاصة. غير ما كانتش عندي ال connexion وغبت عليكم غير شوية، والله غير توحشتكم، والفنا بعضانا والفتكم. ربي يحفظكم ان شاء الله ليا ويدوم المحبة ما بيناتنا. شكرا على تعاليقكم الشابين كيما نتوما الشابات. حبيباتي والله غير رحله يعني صعيبة ويصح لها، بصح ربي يعين، واكيد بمحبة الناس والكلمة الطيبة. والله غير يعني على يقول لك الكلمة الطيبة صدقه، يعني مليحة تفيدي. قادر انت بكلمه حلوة تقوليها الانسانة، ولا تخليها لها تحت الفيديو تاعها في les commentaires، ولا اي حاجة راهي تخلي اثر كبير. كيما الكلمة المشي مليحة او تعليق سلبي يخلي اثر كبير في ذيك الانسانة، وقادر تتازم نفسيتها وكامل. حتى يعني التعليق الايجابي والمليح دعوه هكا من عندكم كامل والله غير انا الحمد لله اغلبية التعاليق عندي في القناة ايجابية وكامل فرحانين بيا وفرحانين كي قلت لهم باللي رحلت ومنا، وكامل يباركوا لي. ربي يبارك فيكم ويبارك ان شاء الله. يبارك لكم في ارزاقكم يا حبيباتي الغاليات. والله ما صبتش واش نقول، والله غير راني نهدر من قلبي. فرحتوني بتعاليقكم، ربي ان شاء الله يفرحكم كما فرحتوني. نقول نرجع للموضوع، والله غير الكلمة الطيبة لها اثر كبير. انا مثلا كي شفت تعاليقكم زدت تحفزت اكثر، كنت فشلانه كامل، moral هابط، شتي كي تكثر عليك هذاك الضغط تاع الخدمة والشغل، يكثر عليك الضغط تاع الشغل وما تعرفيش من تبدايها. والله غير دوك ومازال وكاين شي شنابر مازال ما تخملوش عندي. ربي يقدرنا ان شاء الله ويقدركم. هذه هي الاهل تاعي الله غالب بعاد عليا، والله غير دايما مساكن يتواصلوا معايا في التليفون ومنا، وحبوا انه جاتهم مع الاختبارات وخاوتي يقرا، وراكم تعرفوا الظروف، سبحان الله كل واحد وظروفه. اما لو كان راهم جاو عاونوني، يعني ربي ان شاء الله هما ثاني يقدرهم ويحفظهم لي ان شاء الله. يعني والله غير الكلمة الطيبة لها اثر كبير، تطلع ال moral صراحة البنات. وهنا دخلت الكوزينة بعد ما كملت خزانتي وخملتها كامل البنات، راكم شفتوا النتيجة النهائية. اكيد كاين حوايج ما همش مغسولين راهم في السلة، تنخلعوا في حوايج تقولوا هذه عندها غير شوية حوايج، وكاين ثاني شي حوايج ما نستعملهمش ولا قدام وراني درتهم في الكابا، ومن بعد ان شاء الله وخبيتهم في الخزانة اللي ما نستعملهمش اللي ما راحش نلبسهم نطيشهم ولا نصدقهم كيما يقولوا، ما نخليهمش عندي، واللي ما يولاوش يجوني ولا حوايج هكايا ما نخليهمش في الخزانة عندي. انا ماذا بيا تكون خزانتي فارغة شوية باش كي نجي نجبد حوايجي ما يتخسروليش اللي طويتهم يعني. وثانيك طويت جهة خزانه تاع الزوج اكيد bien sûr، بصح ما شاركتهاش parce que هذه القناة خاصة بيا انا فقط. هو يعني عنده الحق، يعني خصوصية تاعو ما حبش يشاركها، يعني له كل الحق. واصلا هذه قناتي انايا، يعني ما نشاركش فيها كلش، ياكم تعرفوا. كل واحد حر، واحد كي يقول لي ما تصوريليش حاجتي ولا يعني هو حر فيها اكيد، surtout كي يكون من مثلا من العائلة ولا كي نروح لدارنا يقول ما تصوريش ديك الحاجة، اكيد يعني نتقبل، لانه القناة قناتي انا، وكاين اللي ما يحبوش يبانوا في المواقع وما يحبوش يبانوا في السوشيال ميديا وما يحبوش يبينوا خصوصيات تاعهم اكيد. ومنا شوفوا هي يعني عندها سلبيات تبيني يعني دارك وخصوصيتك ومنا، لكن انتي لازم تكوني intelligente، لازم تكوني ذكية، انتي تبيني الحاجات الملاح، الحاجات ويعني تبيني قناتك يكون محتواها نقي، محتواها كما يقولوا محتوى يعني ايجابي، فيه غير الايجابيات، ما فيش هذاك التبهديل، فيها غير الاحترام، يعني فهمتوني البنات. وهنا حركت المرقاز وحركت الفطور، كنت نفارس هنا البنات، الدار كانت فارغة ما فيها والو. الزوج الكريم ربي يحفظه ان شاء الله ويحفظه لي ان شاء الله ويطول في عمره، جاب لنا هنا المرقاز حركته له. مع الاسف الشديد كنت نفارس، يعني هذه هي الخدمة تاع الجري، يعني من حاجة لحاجة. البطاطا جات ناشفة حتى زدت لها البيض باقدرنا ناكلوها، معليش راهو يعني مساعفني ذو الايامات، خاطش عارفني راني في ضغط ومنا، ومن بعد يجي نهاري ويدور ليا، ما تخافوش. حركت له المرقاز، حركت كلش كيما راكم تشوفوا حبوباتي. المهم كملنا فطرنا الحمد لله، ربي يديمها نعمه ويحفظها من الزوال. المهم عمرنا الكريشه. المهم واحد كي يشبع يحب غير يرقد، معليش قلت نوضي بركة ما تفنيين، نوضي غسلي ذوك المعانات وروحي كملي شغالاتك. والله البنات صدقوني مانيش كامل نحبس من الشغل حتى لليل، كي نجي نحط راسي على المخدة باه نرقد، والله ماني نزيد عليكم يعني الصراحة. ربي يحفظكم ان شاء الله حبيباتي. وش بيا انا راه اليوم راني فرحانة وراني غير ندعي لكم، معليش دعوه مليحة كاش كيما دعوة ربي يحفظكم، ما كاش كيما يعني الدعوات، surtout اذا كانت خارجه من القلب وصادقة هذيك الدعوة. والله هنا حبوباتي بعد ما كملت ما درت هذيك ال cuisinière ثاني مسكينه كنت نسيتها كامل، نقيتها هكا شوي شوي، درت لها رغوه خفيفة. وهذا روتيني لليوم، ان شاء الله ينال اعجابكم البنات. صدقوني القادم راح يكون احلى واحسن. والبنات اللي راهم طلبوا مني فيديوهات روتين العناية بالبشره، ان شاء الله ندير لكم فيديو خاص بكم على تفاعلكم الكبير اللي درتوه لي على الفيديو تاع الروتين العناية بالشعر. وهذاك القلب العوج هذاك نهديه ليكم حبوباتي، شتو راني رومانسية، يعني نهدي لكم في القلوبه، ومن هذاك القلب اللي رسمته راني نهديه لكم المتتبعاتي جميعا، اسم اسم بدون استثناء. ان شاء الله ينال اعجابكم الفيديو تاع نهار اليوم، نكون مديت لكم غير الطاقة الايجابية البنات. قبلوا عليا هذا الفيديو يعني خفيف ظريف، الحالة مازالت مرونة يا البنات، واش نقول لكم، خليني ساكته احسن. وان شاء الله ينال اعجابكم هذا الفيديو. مع السلامة، في امان الله وحفظه.